وعندما تعجز كلماتنا عن وصف إحساسنا، يصبح صمتنا أصدق تعبير عن ما بداخلنا. عندما تبدأ الكلمات بالتساقط، يأتي دور الصمت ليعبر عن معاني عجزت الحروف عنها. أنا مين بكون؟ تعبان موجوع ما حدا حس فيي، الكل اتعصب تكبر علي. قلتولي سكوت نحن اللي منحكي عنك، قلتولي روح او نحن اللي منفل من حدك. تعبان موجوع ما حدا حس فيي، الكل اتعصب تكبر علي. قلتولي سكوت نحن اللي منحكي عنك، قلتولي روح او نحن اللي منفل من حدك. انا مين بكون؟ شو اعرابي بهالجملة؟ معقولة انا مجنون؟ لا تخلوا عني اهلي، طبعي وفي مبخون، بس بيغدرني صاحبي. صفاتي كتير حنون مع انه مجروح قلبي. يمكن ما بعرف حب لحتى بعدت عني، عرفت الوفا عند الكلب كرمال هيك بكيت عيني. في سؤال محيرني ما عم لاقيله جواب، انا ليش جيت على الحياة بس كرمال عيش بعذاب؟ ضايع بشوارع الحزن ما عم لاقي طريق الفرح، سكر باب الراحة لما باب الحزن انفتح. ما تقدمت بالحياة ما عرفت حقق حلمي، برجع 10 سنين لورا لما ما لاقي حد امي. كيف بدي احمل مسؤولية ومش سائل عني بيي؟ ليه بدي احترم الغريب وانا ما بيحترمني خيي؟ مع اني درست كتير بس مدري ليه ما نجحت، تساقط وراء شجرة العيلة وانا اول ورقة سقطت. تعبان موجوع ما حدا حس فيي، الكل اتعصب تكبر علي. قلتولي سكوت نحن اللي منحكي عنك، قلتولي روح او نحن اللي منفل من حدك. تعبان موجوع ما حدا حس فيي، الكل اتعصب تكبر علي. قلتولي سكوت نحن اللي منحكي عنك، قلتولي روح او نحن اللي منفل من حدك. بحب كتير السلام بس عندي نزعة عدائية، خلص عندي الكلام لما الكل تكبر علي. انعزمت ع موتي مش ع عرس بنت العيلة، اكيد غليت المحبة لصرخصوا فيي هالليلة. هي قريبة مني بس بعيدة بالمحبة، ما تسألوني اللي تعاطيت من الهم اللي بقلبي. انتو عني بعاد ما عرفتوا شو في بجواتي، خوفي اخواتي الصغار يعيشوا نفس قصة حياتي. انحرموا من ابسط الامور ما يقدر يعيشوا طفولتهم، لما يفوقوا على الحياة يلقوها من امهم حرمتهم. شوفوا ما حدا سائل عنهم بس بيسأل عن ولاد خالاتهم، لما يعيشوا سخرية القدر يصيروا يفكروا بوقت ما ماتوا. لو وقفتوا حد وساعدتوني لما وقعت على الارض، كنت معمي بهالحياة بس هلا رجعت قشعت. ما تسألوني الي اسألوا قلوبكم كيف قدرت تقسى، حاولت كذب حالي بس لاقدر شوي انسى. تعبان موجوع ما حدا حس فيي، الكل اتعصب تكبر علي. قلتولي سكوت نحن اللي منحكي عنك، قلتولي روح او نحن اللي منفل من حدك. تعبان موجوع ما حدا حس فيي، الكل اتعصب تكبر علي. قلتولي سكوت نحن اللي منحكي عنك، قلتولي روح او نحن اللي منفل من حدك. ما ندمت على سكوتي مرة، ولكن ندمت على الكلام مرارا. أحيانا نصمت لأن أجوبتنا قد تقتلنا قبل أن تقتلهم. أحسد الأطفال الرضع لأنهم يملكون وحدهم حق الصراخ والقدرة عليه، قبل أن تروض الحياة حبالهم الصوتية وتعلمهم الصمت.